نشوف شو في عنا لسه. في عنا سحاب جينز. من حظكم سبحان الله انه يعني هاي الشغلتين مهمين، سحاب جينز والتقصير كم الجاكيت. رح نغير سحاب الجينز ونشوف كيف رح نغيره. هذا السحاب بدنا نركبه بدال هذا. هلا اول شيء اللي نحن رح نعمله انه نحن نفك السحاب القديم. هذا البنطلون تغيير السحاب جاهز، تعال نشوفه ونحكي عنه. هذا جاهز. هلا شو بدنا نساوي؟ بدنا نعمل له لحسة كوي. يا الله، هذا السحاب جاهز، و تقريبا نشوف كيف بدنا نفرجيكم اياه. شايفين؟ جاهز، ما اختلف شيء عن المصنع. يعني رجعناه حتى خياطة الخياطة هاي، الخياطة هاي الوجه خليناها مثل ما هي، ما فكيناها، ركبنا السحاب. ان شاء الله يكون عجبكم هذا السحاب والطريقة هاي اللي اشتغلنا فيها هذا السحاب. okay، نرجع لشغلنا. هذا شغلنا اليومي راح يكون بهالشكل هذا. بنشوف شو عنا شغل بدنا نشتغله ونصوره، وإذا في ملاحظات ضرورية راح نحكي فيها بالملاحظات الضرورية بهذا الشكل. راح أحاول أنزلكم سلسلة فيديوهات، كل ما قدرت أني أصور وأمنتج وأصور راح أنزلكم إياها، بس بدنا شوية دعم منكم، تعملوا لنا like، subscribe، متابعة، follow. حيا الله شيء، تحطوا الفيديو هيك بظرف، تبعتوه لرفقاتكم، تشيروه لرفقاتكم، يعني سكلجوا لنا الأمور. كان معاكم أبو غسان من محل خياطة GTH. تحياتي للجميع والسلام عليكم.